يا دريات فيديو جديد. في الفيديو غادي نهضروا على الجزيرة ديال إبستين وكل شيء اللي فيها. المهم باش بلا ما نطول عليكم، ما نساش دير واحد like و subscribe وتفرج حتى الاخر، حيت الاخر غادي تصدمكم ديال بصح. المهم نتلاقاو مور ال intro باش نشرح لكم كل شيء. dédicace اي واحد مشاهد وما عندناش مع الكسالى. اول حاجة غادي ندوي عليها هو المنظر العام نتاع الجزيره. هذه الجزيرة سميتها الاصلية ليتل سين جيمس، وكاينه في جزر فيرجين الامريكيه. كان شراها ابستين في التسعينيات، وهذه الجزيرة دار فيها اسوء الحوايج اللي تقدر تخيلهم في راسك. ثاني حاجة اللي نقدر ندوي عليها في هذه الجزيرة هو القصر الرئيسي اللي كاين في الجزيره. كاين في وسط الجزيرة قصر كبير بزاف، فيه بزاف ديال الغرف ومسبح كبير ومنازل صغار للضيافه. هاد البلاصة كانت كتستقبل الناس مهمين وشخصيات معروف. كلشي مصمم باش يكون بعيد على الناس. وثالث حاجة غادي نهضر عليها هو المبنى اللي سماوه الناس المعبد. هذا المبنى هو اللي دار ضجه كبيرة، فيه قبه وخطوط بيضاء وزرقين. بزاف ديال الناس قالوا عليه معبد سري، ولكن حتى شي حقيقة رسمية ما اكدت هادشي. بعض التقارير قالت يمكن قاعدة موسيقية او بلاصة خاصة للترفيه، ولكن الحقيقة الكاملة ديالو ما بانتناش حتى لدابا. هذا هنا ضروري تقول اي كلام على طقوس سرية ولا حوايج خايبة ما عندهاش دليل رسمي. والمبنى في الاول ديالو كان فيه واحد القبة ذهبية وكذلك واحد التمثال ذهبي قبل ما يموت إبستين. ورابع حاجة غادي نهضروا عليها هي المرسى والهليكوبترات. في الجزيرة كاين مرسى خاصة بالقوارب وحتى بلاصة باش يهبطوا فيها الهليكوبترات، يعني الدخول والخروج بكل سهولة وبعيد على أعين ديال الناس. وخامس حاجة اللي غادي نهضروا عليها واللي غادي تصدمكم ديال بصح، تشاف من الفوق واحد الشكل كيشبه لرمز الشمس القديم ديال تقويم الأزتيك اللي كيسميوه حجر الشمس. في الوسط ديالو هذا الرمز كيبان وجه ديال واحد الاله، وسماوه سميتو الحقيقية هي اولين، واللي كتدل على الحركة. الى وصلت حتى لهنا ما تنساش دير واحد like، subscribe ودير فعل الجرس باش يوصلك اي جديد، ونتلاقاو في فيديو جاي. تهلاو.